ما فهمتش الناس على راهي مرشحه برشلونه يربح يربح، هاي دايره باللي برشلونه يجي يكتسح مدريد في البرنابيو. ما فهمتش هادشي. سما برشلونه ما عندهاش مشاكل، برشلونه فريق متكامل. هنعلو شيطان التقليل من ريال مدريد حاليا راني مشوكي منه صراحه. صاي الناس دايره باللي برشلونه غادي يجي يربح كلاسيكو بنسبه 200%. راهي خالعتني القناعات تاعهم. مدريد فيه مشاكل والبرصا فيه مشاكل، ما تحسسنيش انه برشلونه ما عندهاش مشاكل. دروك غير نقولوا الدفاع برشلونه فضيحه. مبابي اذا كان في نهاره وفينيسيوس يمركوا ميغا هاتريك، ومدريد تاني فيه مشاكل. المساحات اللي كانت في ظهر دفاع مدريد البارح ما تطمنش. تشابي لازم نلعبوا بتوازن كبير. صحيح نعتمدوا على الضغط العالي ولكن نلعبوا بتوازن، وهذوك المساحات ما لازمش نشوفهم في كلاسيكو. وفليك اذا لعب بمصيده التسلل راكم تشوفوا هذا فينيسيوس ومبابي هادو غادي يمركوا ميغا هاتريك. السلام عليكم فليك، الله يرضي عليك لعب مصيدة التسلل، الله يرضي عليك غير في كلاسيكو بان نستمتعوا شويه في برنابيو. وتشابي الونسو لازم يعالج المساحات اللي في ظهر ميليتاو واسينسيو، باسكو اذا كان لامين ورافينيا وفيران توريس غادي نقعد شاد قلبي في كلاسيكو. ولكن العامل المهم في كلاسيكو انه شكون يستغل الفرص تاعه.